use. It's not a confusing verb. Just pay attention. فعل use فعل سهل جدا ما فيهوش مشكلة كبيرة. بس خليك مركز معايا. في المضارع البسيط use معناها نستخدم. I use special glasses for reading. وممكن يجي بعدها تقول infinitive. I use my father's pen to write my homework. لكن نلاحظ هنا ان في مفعول بين use وتقول infinitive. عشان كده معناها استخدم. انا استخدم قلم ابي في كتابة واجبي. وفي الماضي البسيط نفس المعنى. I used my father's pen to write my homework. معناها استخدمت قلم والدي في كتابة واجبي. المفعول بين used و tool infinitive. لكن used to في الماضي لها معنى تاني. Used to زائد infinitive مباشرة معناها اعتاد أن. I used to walk to school when I was young. I used to have short hair. اعتدت أن يكون لدي شعر قصير. I don't do that now. It was a habit in the past, but now it's not. لكن I used to your phone to call my father. دي معناها استخدمت أن. لاحظ المفعول في النص مع استخدمت. أما اعتدت ما فيش مفعول في النص. بين used و to infinitive. هل ينفع يا مستر used to بيجي بعدها to infinitive يكون معناها استخدمه مش اعتدى أن؟ طبعا هينفع، بس الجملة في الحالة دي هتكون باسيف سواء كان مضارع بسيط أو ماضي بسيط. فمثلا My phone is used to surf the internet. My phone was used to surf the internet. لكن خد بالك المفعول موجود برضو في أول الجملة نائب فاعل. أما used to اعتاد أن لا بيكون قبلها verb to be ولا قبلها نائب فاعل، لأنها مبني المعلوم وفعل لازم ما بيحتاجش مفعول. For example, I used to surf the internet with my phone. طب يا ترى الجملة دي ممكن تتحط مبني المجهول؟ أي ممكن طبعا، سهل خالص. هنبدأ بالمفعول زي ما تعودنا في المبني المجهول عشان يبقى نائب فاعل. بعدها نحذف الفاعل. أما used to بنعتبرها فعل مساعد وبتنزل زي ما هي. بعدها نحط verb to be في نفس تصريف الفعل الأساسي. بعدها نحط فعل الأساسي بقى في التصريف التالت. ونكمل جملتنا بعدها. Used to هنا مفيش قبلها verb to be. آخر حاجة عندنا، إيه الفرق بين used to plus infinitive، be used to plus gerund، get used to plus gerund. I used to play in the sun. اعتدت أن ألعب في الشمس. العادة دي انتهت خلاص، ما عدلهاش وجود. I'm used to playing in the sun. أنا معتاد على اللعب في الشمس. دي معناها أن العادة لسه موجودة، ولكن هي فيها تكيف مع شيء غير معتاد عند الناس كلها. I get used to playing in the sun. معناها أن أنا لسه في مرحلة التعود على العادة دي اللي هي غير مألوفة للناس، لكن مع مرور الوقت هتكون مألوفة بالنسبة له شيء طبيعي.